بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله والتابعين الطاهرين الكرام. قلنا بأننا إن شاء الله تعالى سوف نتحدث عن نموذج من نماذج البحث في قضايا فلسفة الفقه، أي في تلك القضايا التي تحاول أن تدرس الفقه ودوره في الحياة بشكل عام. الموضوع كان عبارة عن هوية علم الفقه، وقلنا داخل عنوان هوية علم الفقه سوف نتعرض إن شاء الله لعنوان دنيوية الفقه. الفقه بوصفه علما يتولى مضمونه إدارة الحياة، ويتولى مضمونه الاشتغال على الحياة الدنيا. هنا في عندنا سؤال: هل الفقه معني بقضايا الدنيا أم الفقه معني بقضايا الآخرة؟ في عندنا هنا نظريتان. النظرية الأولى تقول الفقه علم دنيوي، بمعنى أنه علم يتولى إدارة وتنظيم شؤون الحياة الدنيا، وهذا هو الرأي الذي قاله الإمام الغزالي من علماء أهل السنة في كتابه إحياء علوم الدين. وفي مقابل هذا الرأي هناك كلام للشيخ الفيض الكاشاني يتحدث فيه عن أن الفقه علم المقربات والمبعدات عن الآخرة. وفهم بعضهم من هذا التعريف للفقه أن الفيض الكاشاني في كتابه المحجة البيضاء في تهذيب الإحياء، أن الفيض الكاشاني لا يعتبر الفقه مرتبطا بالدنيا، وإنما هو مجرد وسائل إذا فعلت بعضها تقربت إلى الآخرة، وإذا تركت بعضها تقربت إلى الآخرة، أو إذا فعلت المحرم بعدت عن الآخرة، وإذا تركت الواجب أيضا بعدت من الآخرة. هل الفقه علم دنيوي أم علم أخروي؟ طيب إذا فرضنا الدنيا وأخروي بعدين إذا واحد يسأل سؤال وبعدين إذا دنيوي شو؟ في آثار ستأتي إن شاء الله. آثار استفاد منها بعضهم أن الفقه يمكن أن تتم الإطاحة به في حياتنا اليوم. طب إذا اعتبرنا الفقه علم أخروي ليس علم دنيوي، كمان هناك آثار سوف تترتب. لنتعرف على هذا الموضوع يجب أن ندرك أن الفقهاء بشكل عام يعتقدون أن الفقه يدير الحياة الدنيا وينظم شؤون الإنسان في الحياة الدنيا، وله أيضا جانب أخروي يقرب إلى الله أو يبعد، طبعا الموافقة والمخالفة. لكي نفهم معنى دنيوية الفقه بالشكل الذي طرح اليوم لابد أن نجيب عن السؤال التالي: إذا كان الفقه هو علم الدنيا وعلم تنظيم الدنيا، كيف يستطيع الفقه أن ينظم الدنيا؟ كيف يتمكن الشرع اللي هو مضمون الفقه من تنظيم حياتنا بعد 1400 عام ويزيد على وفاة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم؟ استجدت في حياتنا عشرات الأمور لم يكن المسلمون في الصدر الإسلامي الأول ليسمعوا بها، وربما ما كانت لتخطر على بال أحد منهم قط.
هناك انفجار المعلوماتية، الإنترنت، التليفون، وسائل الاتصال الهائلة اليوم في العالم التي حولت العالم إلى قرية كونية. وهناك قضايا البيئة، ثقب الأوزون، الاحتباس الحراري في العالم، ذوبان جبال الجليد في المحيط المتجمد الشمالي وتأثيرها على ارتفاع منسوب المياه في العالم، وتقلص نسبة اليابسة يوما بعد يوم وتأثير ذلك على الحياة على وجه الأرض، الاحتباس الحراري وتأثيره على ظاهرة التصحر في العالم، وانخفاض معدل الأشجار والغابات وتأثير ذلك على توزيع الثروة. عشرات بل مئات من القضايا ما كان ليبتلي بها المسلمون في القرون الهجرية الأولى، وما كانت تخطر على بالهم. جاء الفقيه، جاء المفكر المسلم في القرن العشرين يقول: أنا أريد أن أؤسس دولة إسلامية تطبق الشرع، وعندي علم يدير الدنيا، هو علم الفقه، ويقدر على حل كل مشكلاتكم المستجدة وكل قضايا التغير والتحول التي ترونها كلها موجود لها أجوبة في الفقه. ثم لما دخلنا في العمق أكثر سألنا الفقيه: أين هي قوانين البيئة؟ في الغرب قوانين البيئة عشرات المواد القانونية، ربما مئات. المصانع كيف يجب أن تعمل، الدول كيف يجب أن تعمل فيما يتعلق بالتلوث البيئي، تنظيم حركة وسائل النقل وتأثيرها على التلوث البيئي، حجم الأضرار الناجمة عن التلوث البيئي، وما هي القوانين التي يمكن أن تحد من هذا التلوث البيئي. كثير. أين هي أحكام البيئة في الفقه الإسلامي؟ وين؟ أنا واحد علماني سألك: وين أنت تقول فقه الإسلام فقهنا عنده بيئة؟ ائتني بالنصوص في الكتاب، في السنة، تنظم قضايا البيئة في يومنا هذا. وين؟ روح شوف الغرب ماذا كتبوا، سواء على المستوى الدولي أو على المستوى الوطني المحلي، ماذا كتبوا من قوانين لتفادي أزمات البيئة. ليس فقط البيئة، النمو السكاني في العالم. هل كانت الصين 1.5 مليار نسمة في زمن الرسول؟ هل كانت الهند تزيد على 1 مليار نسمة في زمن الرسول والأئمة عليهم السلام؟ هل كان هناك ازدحام سكاني، مدن بهذه الضخامة في زمن الرسول؟ كيف نحل أزمة النمو السكاني؟ يحتاج النمو السكاني إلى تنظيم، يحتاج إلى وضع برامج. كيف تنظم الدولة اليوم قضايا النمو السكاني؟ قضايا التعليم في ظل النمو السكاني، قضايا الصحة في ظل النمو السكاني. هل تستطيع الكرة الأرضية أن تستجيب بثرواتها لقضايا النمو السكاني اليوم أو لا تستطيع؟ وكيف؟ كلها أسئلة جديدة. جاء الفقيه المسلم الذي يقول بأن الفقه علم الدنيا وقادر على تنظيم الدنيا، جاء ليواجه هذه الأسئلة الصعبة. هل أنت بإمكانك تضع يدك على عينيك أو تختبئ خلف إصبعك وتقول: نعم يوجد عندنا قاعدة لا ضرر؟ قاعدة لا ضرر لا تسن قوانين، تقول لا يجوز الضرر أو لا حكم ضرري في الإسلام على تفسيراتها. لكن كيف نسن قوانين تحول دون وقوع الضرر نتيجة التلوث البيئي؟ كيف نسن قوانين تضبط العلاقات والحقوق والقضايا الاقتصادية في ظل التضخم السكاني؟ هذا وين تقول له قاعدة لا ضرر؟ أنت يجب أن تضع بنود، مواد قانونية. هل يوجد في الإسلام كل هذه النظم السياسية؟ هل كان في الإسلام أحزاب وعندنا نظام أحزاب في الإسلام؟ وكيف؟ هل كانت فكرة مجلس البرلمان موجود؟ هل كان هناك مجلس وزراء؟
هل كانت هناك سلطة قضاء؟ هل كان هناك فصل للسلطات عن بعضها؟ هل كانت هناك دوائر عامة للدولة؟ هذه كلها أسئلة جديدة ابتلي بها الفقيه، وأراد أن يقول بأن الفقه حيث إنه يتولى إدارة الدنيا نعم لديه جواب. هنا فكر الفقيه كثيرا وخرج بأجوبة. هذه الأجوبة يمكن أن نسميها نظريات. سنتعرض نحن لبعض النظريات كي نفهم سياق الموضوع، وفي نهاية المطاف نفهم فكرة دنيوية الفقه وأخروية الفقه، ونستطيع أن نعرف أن الذين طرحوا فكرة دنيوية الفقه وقالوا إن هذه الفكرة تؤدي إلى الإطاحة بالفقه كيف يمكن الجواب عنه. إذن أصل الموضوع أن الفقه علم الدنيا أم علم الآخرة. لكي نفهم هذه القضية وحيثيات هذه القضية لابد أن نفهم ماذا فعل الفقهاء الذين قالوا بأن الفقه ينظم الحياة الدنيا، ماذا فعلوا أمام المتغيرات الجديدة في العصر الحاضر، وماذا فعلوا أمام المستجدات الحادثة في العصر الحاضر. ظهرت هنا عدة نظريات، نحن سنتعرض لبعض هذه النظريات، وهي طبعا موضوع جميل جدا، يعني للغاية هذا الموضوع من المواضيع الرائعة لمن أراد أن يفهم تركيبة الفقه وأهداف الفقه وهوية الفقه وقدرة الفقه على مواكبة الحياة. هذه من المواضيع الرائعة التي اشتغل عليها الفقهاء، وكل طبعا الفقهاء المتأخرون وكل أدلى بدلوه. يوجد عندنا في هذا الإطار يوجد اتجاهان. الاتجاه الأول هنا، وهذا الاتجاه الثاني. الاتجاه الأول مثله الفقهاء، الاتجاه الثاني مثله بعض المفكرين الذين كانت لديهم ميول علمانية أو ليس ميول فقهية، خلينا نعبر. الاتجاه الأول ماذا قال؟ قال يوجد ثوابت ومتغيرات ومستجدات، وهناك مرجعية مساعدة لحل مشكلة مستجدات العصر. هذه خلاصة فكرتهم. قالوا نحن نقر بأن الحياة ليست على ميزان واحد، وأنها تقلبت وانقلبت كرمال الصحراء في الربع الخالي عندما تهب الرياح، تقلب وتنقلب وترتفع وتنخفض. ولكننا نعتقد أن الشريعة تنقسم إلى قسمين: إلى الأحكام الثابتة، وإلى هناك مرجعية حددتها لنا الشريعة نرجع إليها لمعرفة موقف الشريعة في دائرة الرمال المتحركة، في دائرة المتغيرات، وفي دائرة القضايا المستجدة التي لم يكن يسمع بها المسلمون من قبل. هلا كل الكلام أين؟ كل الكلام في هذا. ما هي المرجعية المساعدة؟ ما هي هذه المرجعية التي نصبتها لنا الشريعة ونستطيع من خلال الرجوع إليها أن نحل هذه الثغرات فراغات المستجدة، وبذلك نتمكن من القول إن الفقه علم إدارة الدنيا بكل امتداداتها وزواياها. هنا وقع خلاف بينهم سنأتي عليه. الفريق الآخر ماذا قال؟ قال كل شيء متغير. شوف، هذا قال يوجد ثوابت ومتغيرات، أما هذا قال كل شيء متغير في عالم القانون. والثابت، لاحظ، والثابت هو القيم الأخلاقية، والثابت هو القيم الأخلاقية والروحية. هذا خلاصة الاتجاه الثاني وسط المفكرين المسلمين. هذا الاتجاه ماذا يقول؟ يقول يخيل إليك أن هناك أشياء ثابتة جاءت فيها النصوص، وأن هناك أشياء متغيرة سيانة متحركة وضعت الشريعة لها مرجعية نرجع إليها فيه. لا يستحم الرجل من ماء القانون مرتين.
القانون دائما في تغير، كما هي الحال في الغرب. الغرب اليوم يضعون قانون إيجارات، قانون الإيجار، بعد 40 سنة يغيرونه. نحن نقول عليهم شوفوا اكتشفوا أنهم على خطأ، هم يقولون لا نحن لم نكتشف أننا على خطأ. الحياة تتغير فالقانون يتغير. لا توجد حياة قارة مستقرة ثابتة ذات لون واحد وجه واحد حتى نضع لها قانونا واحدا إلى أبد الآبدين. هي الحياة تتغير، وكلما تغير نحن نتغير معها. نحن كعلماء قانون نتغير معها، نستجيب لها، نضع لها قانونا يناسبها. فإذا أنا كنت قد وضعت سنة 1960 قانون معين مثلا، الآن سنة 2012 أضع قانونا آخر، لأن الحياة تغيرت، الظروف تغيرت، أوضاع البشر تغيرت. فتغير القانون قاعدة. لا يوجد عندنا في عالم القانون ثوابت. الثوابت هي القيم، مبدأ العدالة، مبدأ الإحسان، مبدأ التكافل الاجتماعي، مبدأ التضامن الاجتماعي، مبدأ مساعدة مثلا الفقراء والمساكين، مبدأ توزيع الثروة. هذه مبادئ أخلاقية. حق الحرية، حق العيش، حق التنقل، حق الحياة، حق السكن، حق العمل. هذه الحقوق، هذه مبادئ، قيم أخلاقية عليا، هذه ثابتة. أما تفاصيل القانون، بنود القوانين، لما نسوي أنا في الدولة قانون المدني والقانون التجاري والقوانين الجزائية والجنائية، هذه كل يوم تتغير. ما يصح تقول أنت هناك قانون ثابت كما يفعل الفقهاء المسلمون، هنا قانون ثابت من زمن النبي إلى يوم القيامة. هؤلاء يقولون لا يصح. القيم ثابتة، القوانين سيالة متحركة. نتيجة هذا القول، هذا الفقه شوية خليه على جنب، لأن الفقه قانون فيجب أن يتغير كله بمرور الزمن، وتبقى فقط أمهات القضايا القيمية والأخلاقية والمبادئ العليا الإنسانية فقط. إذن هذا ينتج هذا المعنى. بينما هؤلاء يقولون لا، هناك ثوابت في حياة البشر، هناك متغيرات في حياة البشر ومستجدات. الثوابت لها أحكامها في شرع الله وردت فيها النصوص، أما المستجدات فقد وضع لنا الشرع لها حلا وقال ارجعوا إلى إكس. الآن سنرى ما هو الإكس. ارجعوا إلى إكس يحل لكم هذه القضايا. فالفقه ما زال مسيطرا على الحياة هنا. أما هنا الفقه يتنحى جانبا ويغير جلده كما تفعل بعض الحيوانات. يجب أن يتغير، لا قرار للفقه على رأي هؤلاء. نشوف الآن هذه التجارب، ثم بعد طبعا هذا خلال دروس يعني هذه التجارب ثم هذه التجارب، ونرى ما الذي فعله هؤلاء. ومن خلال هذا المشهد سنفهم فكرة دنيوية الفقه بوصفها فكرة تنظر إلى الفقه بأجمعه وقدرته على أن يكون في بطن الحياة الدنيا أو عدم قدرته على ذلك. نأتي إلى الاتجاه الأول. نجي للاتجاه الأول في البداية، نرى ماذا فعل الفقهاء المسلمون عندما قالوا توجد ثوابت ومتغيرات في الحياة، وأن المتغيرات لها مرجعيتها نسميها نحن المرجعية المساعدة. توجد هنا 3 نظريات أساسية. النظرية الأولى ثوابت ومتغيرات زائد مرجعية ولي الأمر. هذه هي المرجعية المساعدة، مرجعية ولي الأمر. تحت هذه النظرية يوجد شيئان. أولا نظرية أنا أدمجهم مع بعضهم لأنه روح واحدة تقريبا. نظرية الثابت والمتغير عند العلامة الطباطبائي، ونظرية منطقة الفراغ عند السيد الصدر. هذه سنتعرف عليها اليوم إن شاء الله تعالى. كيف حاول هذان المفكران والعالمان المسلمان حل قضايا العصر اليوم. العلامة الطباطبائي نظر إلى الموضوع من زاوية فلسفية، لأن
إنما السيد الصدر كما سنرى الآن نظر إلى الموضوع بعقلية أصولية. الآن سنفكك، سترون هذه الملاحظة. هنا العلامة ومعه الشيخ المطهري أيضا نظروا إلى الموضوع أكثر من زاوية فلسفية. أما السيد الصدر فنظر إلى الموضوع أكثر من زاوية عقل الأصولي. طبعا له جانب الفلسفية لكن يطغى الجانب الأصولي. قال العلامة الطباطبائي قال: حاجات الإنسان نوعان: حاجات ثابتة وحاجات متغيرة، وهذه قضية واقعية. هناك أشياء حاجات نسميها حاجات فطرية، هناك جانب فطري في حياة الإنسان، وهناك جانب غير فطري في حياة الإنسان. الجانب الفطري، الحاجات الفطرية نسميها بالثوابت: الحاجة إلى المسكن، الملبس، التناسل، المأكل، المشرب، الحياة، هذه نسميها قضايا ثوابت. وهناك أشياء متغيرة. الواحد مثلا يذهب إلى التخلي، هذه ثوابت. يعني إذا قلت لواحد يجب التطهر كذا وكذا، ثابتة هذه. لو تتغير الدنيا كلها يتطهر نفس الطريقة، يعني شو المشكلة؟ يعني ليش بدنا نغير القانون؟ في قضايا ثوابت نرجع فيها إلى النص، يقول لنا النص فيها حكمها كذا وكذا وكذا وكذا. في قضايا المتغيرات نرجع فيها إلى ولي الأمر. ولي الأمر ينظر في هذه المتغيرات وفقا لأهداف الشريعة الكبرى، فيرى أن يسن هنا قانون ألف، أو يرى أن يسن هناك قانون باء، وبذلك تكون الشريعة قد غطت كل مرافق الحياة. قسم بالمباشرة وهو قسم الثوابت، وقسم بالواسطة وهو قسم المتغيرات. أما المباشرة فبالنصوص، وأما المتغيرات غير المباشرة فبواسطة ولي الأمر الذي يستمد قوانينه هذه من الأغراض العليا للشريعة المقدسة. هذه عصارة فكرة العلامة الطباطبائي التي انطلق منها من فكرة الفطري وغير الفطري، حاجة ثابتة وحاجة غير ثابتة، وهذه فكرة لها رائحة فلسفية. أما السيد محمد باقر الصدر فقال: لم يقل أنا أقسم ثابت ومتغير، فطري وغير فطري، حاجة ثابتة وحاجة متغيرة. توجد في عبارات، بعض عباراته هكذا، لكن لب نظريته يقسم إلى قسمين. يقول الأشياء على قسمين: الإلزاميات والمباحات. الأشياء في الشرع على قسمين: أمور إلزام. ما معنى إلزام؟ يعني واجب وحرام. وأمور إباحة. ما معنى إباحة بالمعنى العام؟ يعني مستحبات، مكروهات، ومباحات بالمعنى الأخص كما درسنا في الأصول. من هذه النظرة الآن يريد أن يحدد. قال: أما الإلزاميات على طرف اليمين فهذه تحكم فيها الشريعة بالمباشرة، ما في مجال، الحكم فيها واضح. الشريعة لها أحكام مباشرة فيها، تقول: شرب الخمرة حرام، الزنا حرام، القتل حرام، الصلاة واجبة، الحج واجب، الدفاع عن المسلمين واجب، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر واجب. هذه ما في مجال بعد التدخل فيها. مسكر المساحة، مسكرة عند الشارع فيها، ولا يمكننا التغيير والتعديل فيها إلا بعنوان ثانوي. أما المباحات يقول: هو المباح، أنا مباح لي أن أرفع القلم هكذا، ومباح لي أن أخفضه، صحيح؟ يعني لي أن أرفعه ولي أن أخفضه. طب أنا حر، أنا أردت أن أخفضه هكذا، أخالف الشرع؟ لا أخالف الشرع. المباح فيه بدائل، فيه خيارات، ولك أن
تستخدم هذا البديل ولك أن تستخدم البديل الثاني. هنا ماذا قالت الشريعة؟ قالت في دائرة المباحات ولي الأمر له الولاية. له الولاية على ماذا؟ يعني له الولاية على أن يلزم الناس بأحد بدائل المباح. مش هو أنت يجوز لك أن تضع القلم هكذا ويجوز لك أن تضعه هكذا؟ يأتي ولي الأمر يقول لك أنا ألزمك بواحد من اثنين هكذا. وهو هكذا غير مخالف للشرع، وكذلك الحالة الثانية غير مخالفة للشرع، لأن الشرع يجيز الاثنين معا. جاء ولي الأمر وقال أنا ألزم بهذه الطريقة لأنني أرى في ذلك مصلحة. هنا يقول السيد شهيد، يقول في دائرة المباحات يحق لولي الأمر أن يسن قوانين الإلزامية التي تقيد من حرية الناس، أن الناس لها حرية، له أن يفعل هذا البديل وله أن يفعل البديل الثاني، هذا مباح. لكن لما جاءت الولاية لولي الأمر ماذا فعلت؟ أعطته صلاحية أن يسن القوانين لكي يضيق من مساحة حرية الأفراد في الفعل والترك وفقا لما يراه ولي الأمر من المصلحة. طيب، هذا قاله السيد الشهيد في هذا السياق. بناء عليه انحلت المشكلة. يعني اليوم قضايا البيئة يحق لأي إنسان يفتح مصنع في أي مكان، يجوز. يحق لأي إنسان أن يقود أي سيارة مهما كانت، حتى لو كانت تصدر تلك الملوثات البيئية، شرعا يجوز، ما في مشكلة. هذا الفضاء ملك طلق يجوز له التصرف وهذه سيارته. لكن ولي الأمر يتدخل في هذا المباح ويلزم بأن يكون المصنع بالشكل الفلاني، وبأن تكون عدد المصانع في هذه المسألة الفلانية محدودا، وبأن يكون مكان بناء المصنع في المكان الفلاني وليس في وسط المدينة. بدأ يلزم، يقيد من الحريات. فولي الأمر ماذا فعل؟ ولي الأمر تدخل في دائرة المباح، هو لم يغير حكم الله الذي في الإلزامات، هو كان هناك إباحة وجاء وألزم بحيث حدد أحد طرفي الإباحة، وبذلك يستطيع ولي الأمر أن يسن ما شاء الله من القوانين الإلزامية في هذه الدائرة التي هي دائرة المباح. فتستطيع الشريعة أن تغطي كل مرافق الحياة. أما في الإلزامات فبالمباشرة، وأما في المباحات فبالمباشرة أو بواسطة ولي الأمر، فيكون المرجعية المساعدة هي ولي الأمر في هذه الحالة. هذه النظرية الأولى اللي هي مرجعية ولي الأمر مع الاعتقاد بوجود ثوابت ومتغيرات، إن على مستوى رأي العلامة الطباطبائي أو على مستوى رأي السيد الشهيد الصدر. وقد طرح السيد الشهيد الصدر هذه النظرية في كتاب اقتصادنا في موضعين، ثم أشار لها أيضا في كتاب الإسلام يقود الحياة عندما كان يتحدث عن دستور الجمهورية الإسلامية بعد انتصار الثورة الإسلامية في إيران، لأنه كتب في هذا المجال وقدم مساهمة في هذا المضمار. طيب، هذه هي الصورة التي طرحها أصحاب هذه النظرية الأولى، وهذه النظرية لاقت رواجا كبيرا إن عند علماء الشيعة أم عند علماء السنة. أيضا السنة عندهم هذه لا بأسماء مختلفة، حتى أن بعض علماء أهل السنة وباحثي أهل السنة كتبوا في هذا الموضوع تحت نفس العنوان منطقة الفراغ التشريعي، أيضا سموها منطقة فراغ تشريعي. فهم واجهوا نفس المشكلة وحاولوا أن يفكروا وتوصل بعضهم لنفس الحلول. هذه كانت النظرية الأولى. طبعا هذه النظرية تعرضت لانتقادات حتى من جانب بعض الفقهاء. ينقل مثلا عن الشيخ محمد تقي مصباح اليزدي شفاها، لم أرى ذلك مدونا، أنه قال: قرأت منطقة الفراغ للسيد الصدر ولم أفهم ماذا يريد، فإنها لا ترجع إلى محصل. والشيخ ناصر مكارم الشيرازي أيضا ممن يميل إلى نقد هذه النظرية، يقول بمرجعية ولي الأمر لكن بطريقة أخرى ستأتي فيما بعد. هناك بعض العلماء والباحثين انتقدوا نظرية السيد الصدر بالخصوص، نظرية العلامة كلية يقبلون بها،
لكن نظرية السيد صدر فيها دخول في التفصيل والآليات والبحث الأصولي. تعرضت هذه النظرية لانتقاد، انتقادات أصلا، بعضها وارد بعضها غير وارد. قد أحصيت أنا هذه الانتقادات في مكان آخر فبلغت حوالي 9 إشكالات سجلت على نظرية السيد الصدر، وجزء منها يصلح لأن يسجل على نظرية العلامة الطباطبائي. سنكتفي هنا بذكر إشكال أو إشكالين فقط لتوضيح طبيعة المشكلة التي يواجهها الفقيه في هذا الموضوع. أول إشكال، خلي هذه هنا حتى الإشكال الأول الذي طرح في هذا السياق. السيد الشهيد ماذا قال؟ قال منطقة فراغ. خلينا نحط 3 أسطر تحت كلمة فراغ. ما هو المقصود بالفراغ؟ في احتمالين. في احتمال يكون مقصود فراغ تشريعي، وبعضهم عبر فراغ تشريعي، وبعضهم عبر فراغ تشريعي، هكذا أصلا وجد التعبير هكذا. في بعض التعابير أنصار هذه النظريات قالوا الفراغ التشريعي. وفي احتمال أن لا يكون المراد فراغ تشريعي شيء آخر سنقوله الآن. إذا قلنا إن هذا الفراغ فراغ تشريعي فهذا معناه أن الشريعة لا تشمل كل مرافق الحياة. معناه أن شرع الله لا يغطي كل وقائع الحياة. إذا في فراغ تشريعي يعني هناك مساحة من حياة البشر لم تملأها الشريعة، وأن ولي الأمر جاء ليملأها، لا بوصفه مجتهدا بل بوصفه ولي أمر. هو لا يكتشف، هو يسن القانون، وهذا يلزم منه نقد المبدأ الاجتهادي الذي نعتقد به كإمامية. ماذا يقول؟ يقول لله في كل واقعة حكم الذي دلت عليها عشرات الروايات التي جمعها الحر العاملي في كتابه الفصول المهمة الجزء الأول على ما أظن. عشرات الروايات، إن في الكتاب والسنة حكم كل شيء حتى الأرش في الخدش، وأن الناس لو رجعوا إلينا لأخذوا كل الأحكام كل التفاصيل. حتى في بعض الروايات يأتي الإمام يكون يسأله شخص أمامه من أصحابه فيقول الإمام يقول له فيه كل شيء، ثم يقول له هل تسمح لي؟ فيقول نعم تفضل. فالإمام يشد هكذا بإصبعيه على يد ذلك الراوي بحيث يوجعه، فيقول ثم يرفع يده ويقول حتى هذه حكمها موجود في كتاب الله وسنة رسوله. طيب هذا مبدأ يوافق عليه جميع فقهاء الإمامية، بل حتى جملة من فقهاء أهل السنة أيضا. إذا كان عندنا فراغ تشريعي يعني في مساحة لم تشرع الشريعة فيها، وقالت لولي الأمر الذي هو بشر وليس بمعصوم، قالت له أنت شرع، وهذا معناه إقرار بأن شريعتكم ناقصة. وهذا ما نفس ما يقوله العلماني من أن الشريعة غطت مساحة معينة وأن الحياة الجديدة هذه لم يشرع لها، وعلينا أن نذهب إلى عقولنا لكي نأخذ أحكام هذه الحياة الجديدة من عقولنا وليس من النصوص. وهذا نفس هذا إقرار. بعضهم فهم من السيد الصدر أنه يريد الفراغ التشريعي، مثل الشيخ محمد مهدي شمس الدين الذي انتقد نظرية السيد الصدر وفهم من رأيه أنه يقصد وجود فراغ تشريعي، ولكن السيد الصدر بالتأكيد لا يقصد الفراغ التشريعي. سيأتي بعد سنوضح ذلك. أبدا لا يقصد وجود فراغ تشريعي يناقض قاعدة لله في كل واقعة حكم من الأحكام. ماذا يقصد؟ يقصد الفراغ الإلزامي، يعني هذه المساحة اللي سماها مباحات فارغة من الإلزامات، ليس فيها إلزامات، ليس فيها واجب وحرام. طيب إذا قصد الفراغ الإلزامي ماذا يفعل ولي الأمر في هذه الدائرة؟ شو بيسوي عادة؟ كيف يسن القانون؟ في احتمالين. الاحتمال الأول
أن يستعين ولي الأمر بالعناوين الثانوية في دائرة المباحات. ولي الأمر يستعين بالعناوين الثانوية في دائرة المباحات فيغير ما كان مباحا إلى واجب أو ما كان مباحا إلى حرام. إذا كان المقصود السيد الشهيد الفراغ الإلزامي في منطقة المباحات وأن ولي الأمر يستعين بالعناوين الثانوية، هذا لا يختص بالمباحات، فإن ولي الأمر يستطيع بالعناوين الثانوية أن يغير الواجبات أيضا، وكل الفقهاء يقولون هكذا. قاعدة التزاحم لا تجري في المستحب فقط، قاعدة التزاحم لا، وهي أهم عنوان ثانوي، تقديم الأهم على المهم. قاعدة التزاحم لا تجري في المباح بالمعنى الأخص فقط، قاعدة التزاحم تجري في الحرام أيضا. فلو أن شرب النجس كان يؤدي بك إلى الموت جاز شربه، هذه قاعدة التزاحم. فإذا كان قصد السيد الشهيد أن الفراغ فراغ إلزامي وأن ولي الأمر يستعين بالعناوين الثانوية ليسد الفراغ الإلزامي في دائرة المباحات، فيرد عليه إن تخصيصه بدائرة المباحات بلا معنى، بل لم يأتي بشيء جديد. ما في شيء جديد أصلا، هو العناوين الثانوية كل الفقهاء يقولون بها بالإلزامات وبالمباحات لا فرق فيها. فماذا فعل السيد الشهيد عندما قال؟ لماذا قال الإلزامات تحكم فيها الشريعة والمباحات هذه لولي الأمر أن يتدخل فيها، يعني يتدخل فيها بالعناوين الثانوية وبالإلزامات أيضا يتدخل بالعناوين الثانوية. ثم لسنا بحاجة إلى ولي الأمر، حتى الفقيه الذي ليس بولي أمر مرجع تقليد أيضا بإمكانه أن يعمل العناوين الثانوية. إذا لا فرق بين هذه وهذه إذا قصد العناوين الثانوية، والسيد الشهيد لا يقصد العناوين الثانوية. لا يقصد العناوين الثانوية، خلافا لكثيرين ممن فهموا كلامه في تقدير خطأ في هذا المجال. إنما يقصد ليس العناوين الثانوية، مبدأ الولاية. هذا هو الذي قصده السيد الشهيد. السيد الشهيد قال الأحكام الإلزامية ليس لولي الأمر ولاية فيها، بل هي لها الولاية عليه، يجب عليه أن يطيع الأحكام الإلزامية. لا يستطيع ولي الأمر أن يعارض الأحكام الإلزامية، لا يستطيع ولي الأمر أن يتدخل في أفعال الناس في مجال الأحكام الإلزامية، هذه أحكام من الله. أما في دائرة المباحات حيث أن الناس يجوز لها أن تفعل ويجوز لها أن تترك، فإذا ألزمنا بأن نفعل لم نعارض الشرع، الإباحة هي، وإذا ألزمنا بأن نترك لم يعارض الشرع. بماذا يلزمنا؟ لا بالعناوين الثانوية، بل يلزمنا بما له من الولاية على المجتمع الإسلامي، حيث أن له ولاية فيستطيع أن يلزم بملاك الولاية. سأعطي مثال تقريبي. الزوج ألا يستطيع أن يلزم الزوجة بملاك ولايته؟ الزوج ألا يستطيع أن يلزم زوجته بملاك الولاية بفعل من الأفعال؟ ألا يستطيع الأب أن يلزم أولاده بملاك الولاية بفعل من الأفعال؟ ألا يستطيع ولي القاصر أن يلزم القاصر بأمر من الأمور بملاك الولاية؟ هل يحتاج إلى العنوان الثانوي؟ يعني الزوجة لا تقول والله يلزم زوجته يقول مثلا الأمر الفلاني، أو يقول لأبنائه لا أنا لا أسمح لكم بأن مثلا تذهب وتشاركوا في الموضوع الفلاني. يعني هل يحتاج إلى عنوان ثانوي؟ يروح يطبق قانون تزاحم؟ لا، هو له ولاية، وولايته تعطيه صلاحية أن يقيد ويوسع كما يشاء ما لم يعارض حكم الله تبارك وتعالى، إذ تسقط جميع الولايات في مقابل ولاية الله سبحانه وتعالى. طيب، فإذا هو مباح مثل الأب، مثل الزوج، مثل ولي القاصر، له أن يمارس ولايته بما يراه مصلحة، جيدا، بما يراه مصلحة لا بما يراه الأصلح. الأصلح يعني التزاحم، يعني عناوين ثانوية. لا يجب في ولي الأمر أن يراعي الأصلح بالضرورة، بل قد يكون هناك مصلحة ويرى أن من المصلحة أن نشق طريقا في هذا المكان، وفي الوسط مثلا يوجد بيوت، هو له الولاية على البيوت. إذا عند مالك البيت هو أيضا مالك، فيتصرف بمقتضى ولايته ومالكيته، هو لم يطبق العناوين الثانوية. لذلك
السيد الصدر والعلامة الطباطبائي استخدموا كلمة ولي الأمر، لم يستخدموا كلمة الفقيه. لو قالوا الفقيه كان ممكن نقول عناوين ثانوية وعناوين أولية، لكن لما قالوا ولي الأمر معناه أنه يستخدم ولايته، يعني بما هو ولي أمر يقوم بتحديد صلاحيات الناس وحرياتها هنا، لأنه له الولاية على نفوسهم، وله الولاية على أموالهم، وله الولاية على مصالحهم، فيستطيع أن يقول أنا بحكم ولايتي يا أخي، والولاية هذه نافذة إذا كان فيها مصلحة، يقول أنا بحكم ولايتي ممنوع تمر في هذا الطريق، كالأب يقول بحكم ولايتي ممنوع تلعب هذه اللعبة أيها الولد، ونفس الشيء. وبذلك لا نحتاج إلى فراغ تشريعي حتى يشكل علينا أنه ما في حكم تشريعي هنا، ولا نحتاج إلى العناوين الثانوية حتى يشكل علينا أن لا فرق بين المباحات والإلزامات في إعمال العناوين الثانوية، وإنما نحن نستخدم الفراغ الإلزامي بملاك مبدأ الولاية الذي لا يحتاج إلى كل هذه العناوين. وبهذه الطريقة لا تكون هناك مشكلة في نظرية السيد صدر، تبقى فقط مشكلة واحدة، وهي أن الشريعة كل هذه القوانين الضخمة التي تصدرها الدولة الإسلامية سنة و10 و20 و30 و40 و50، هذه القوانين ضخمة أليست حاجة للمجتمع الإسلامي؟ له ولاية يا أخي، ما مشكلة، له ولاية، لكن أليست هذه القوانين حاجة للمجتمع الإسلامي؟ أليست هذه القوانين لم تأتي في الكتاب ولا في السنة؟ هل يمكن أن نمثل المجتمع الإسلامي بالأسرة الصغيرة ونقول الأب له ولاية على أطفاله، وهذا الأب الكبير أي ولي الأمر له ولاية على الناس وهو يعمل ولايته؟ أليس ذلك فيه سن قوانين؟ أليست هذه تشريعات؟ ألا نعتقد نحن بأن العقل لا يحق له أن يشرع؟ ألا نعتقد بأن الدين لا يقاس بالعقول؟ ماذا نفعل؟ إذا كانت هذه القوانين يحتاجها البشر، فكيف قالت الروايات إن في الكتاب والسنة كل ما يحتاجه البشر إلى يوم القيامة حتى أرش الخرش؟ أليس هذا مما يحتاجه البشر في يومنا؟ فلماذا لم تكن موجودة في النصوص؟ سميه مبدأ الولاية، ما في مشكلة، فليسمى مبدأ الولاية، لكن في نهاية الأمر يسأل السيد الشهيد، وهذا هو الإشكال الذي سجلوه عليه، يسأل السيد الشهيد أن هذه القوانين التي يسنها ولي الأمر، وهي قد تكون بالمئات وربما بالآلاف بمرور الزمان، هذه القوانين ألم تحتاجها المجتمعات الإسلامية؟ إذا احتاجتها المجتمعات الإسلامية فلماذا ليست موجودة في النصوص؟ إذا كانت النصوص والدين شامل لكل ما يحتاجه الناس قانونيا، فلماذا هذه غير موجودة؟ هنا تبقى مشكلة في نظرية السيد الصدر في هذا المجال، ولذلك بعضهم كالشيخ ناصر مكارم الشيرازي كما قلت، والشيخ محمد تقي مصباح يزدي، وبعض آخر أيضا، والشيخ محمد مهدي شمس الدين، وبعض آخر أيضا لم يقبلوا بنظرية منطقة الفراغ، لأنها معارض أولا مبدأ شمول الشريعة لكل وقائع الحياة، وثانيا مبدأ أن العقل لا يمكن أن يشرع، وأن المشرع الوحيد هو الله سبحانه وتعالى. فقالوا لا يمكن إذن بناء عليه أن نقبل من نظرية السيد صدر، سواء فسرت بالفراغ التشريعي أم فسرت بمبدأ الولاية في هذا الحال، وأما لو فسرت بالعناوين الثانوية فتحصيل حاصل لا جديد في هذا الإطار. هذه كانت النظرية الأولى في هذا السياق، نظرية منطقة الفراغ التشريعي، وهذه محاولة كانت من السيد محمد باقر الصدر لبيان كيفية يعني إدارة الفقه للدنيا. سنرى المحاولات اللاحقة لنشوف وين المحاولة التي يعني يمكن أن تصب في هذا الإطار وتحل هذه المشاكل بأجمعها، والحمد لله رب العالمين.